جاي اكل متت من الجوع. إيه، ما تاكلين تمن، بس تاكلين سلطة وفاكهة، ما تاكلين نميات. ان شاء الله. الدواء. حسوني شلون ما ياكل، شلون حلو جسمه حتى يروح الكرش مالته. مريض برا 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 بجري ما تفاح هذا. اي بعد ما تاكلين. اريد بيضة، اريد. ما تاكلين بيضة، بس تاكلين موز تفاح وزلايط. لا اريد. بلي. ولا زلايط ولا شو اسمه ولا. اي اهم شيء ما تاكلين. جدي ياكل زلايط وفاكهة. بعد ماكو تمن. اكل متت من الجوع، اكل متت من الجوع. بعد ما تاكلين تمن، ما تاكلين نميات، بسكت وجلاتين، ماكو.